오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일. السلام عليكم. نورمالمون راني في الصالون دو تي شتا عليك منام، بصح انا نشوف لي كلش مره متقهوى في هذا الصالون. وين راهي هي نورمالمون تكون هنا تقرا. الله الله سيربريز. ما عنديش صرف خويا، هيا بعدني ماكي ما عرفتينيش. فريده انا الازرق. شكون الازرق؟ الازرق تاع تشاتش فيسبوك. الازرق تاع تشاتش مالك درت هاك؟ مالي شكاين بصح في الفيسبوك جيتني مبلبل وشباب. هذاك الفيسبوك يسمن برك. هيا ودروك شا قلتي؟ راك تشوفي في كركاسه مش شكاين في الراس. اسمع راك خلعتني. شوف خطيني بعدني ما تدورش بيا. ديجا شوكيتني هذا كور هذا ما تهدرش معايا كاع دروك. ديجا كتبت عليا بعدني. انا خطابه طايحين عليا غير حدايديه غير اصحاب الفورما. وانت تقول شط بصل وجاي عندي. هيا فوكو سينو نضربك بكريزه نبهدل بيك الغاشي. بعدني هكا. على فريده بريزلي عندها الصحه شتي كي داير ويقلب كاع العالم. هيا شا قلتي؟ نديرو لافير؟ ها نجي نخطب؟ اسمع ما تخطب لي ما والو والله نعطيك كاجور في يدك. هذا من عندك كاجور. شوف ما تتفورماش ما تدورش بيا. علي فوكو. ايوا كيما كان الحال دونك انا يا فريده ليق نقول انا هكا نموت صغير انايا. ايوا كي نديرو صافي سلاكها صاله تحديد. واحد يدخل صاله تحديد. عندي حبيبي حداهم صاله تحديد باينه الا صرات ضيقه غير تما واحد يسلكها في دارهم. ديستيناسيون الصاله تاع الحديد تاعي. راهي ديقه داخل يا ولد عمي. هادي فيلم دو راه داخل. تاع دين كش راه ملي كروكوديل داخل اخويا. ايا ماشي سلكني دروك. ندخل فريده لا جالك الرول التتر خالي. واه فريده راني جاي. ها خويا ناس كراهي بزيتها روحها هنايا. ديجا راني نشوف في ريحه هذه ريحه الحوت. خويا يبيعوا الحوت هنا؟ لا هذاك انا الزيت كمل لي. هيا قلعت الزيت من المقله تاع عمو تالي اللي بقى تاعك هذاك الشوفور ما عليك مالك. هيا شتا كي دايره. اسمح لي انت لا بغيت ربي خليت كاع لي سباس فير تلعب فيه الكورده. الكورده يلعبوها الشيرات. انا عندي كاميليا بنت اختي تلعب كورده. راك في صاله تاع بوكس تلعب كورده؟ ما كان ما دخلك فيا. نلعب كورده ما تسانيش. سمعت ولا؟ هيا ديجا غميتني هاك. اوبالا او دارا غشاش ما نلعبش معاك. يا هو ريمانا رايتريني حديد. اوه محمد عليك تبكي علاش عندك؟ جميلة زوجت مع واحد حدايتي وخلاتني. جميلة. اوه عند ساعة اضرب السيلونس ونسمعهم يا خويا. بوعلام اوه بوعلام جميلة. هيا هذا بوعلام. انتوما تخلونا بوعلام. شابه يكون بوعلام هذا. بوعلام انا فني نصرك ماله وراه هذا بوعلام وراه. لا والله لا بوعلام. توعك هادو بارك الله.
1 2 3 4 5 والخمسة 10. انا كنت حاسب عني 6 4 لونساج هادو. هلا ابو علام خويا، انا كنت خارج، انا ماشي جابني هنا عندك ابو علام، والله جيت نشوف شكاين هذه الاولى، خاطيني يا ابو علام خويا جيت نشوف شكاين ونروح والله والو. مالك الزرق؟ ما عرفتنيش؟ صاحبك ابو علام تاع لونفون تاع الصغر وكلا. ها ابو علام بخلونه. غفتني يا ابو علام. غفتني يا ابو علام وكبرت. غلاطيت يا صاحبي خليتني هكا. راني عندي بروبليم كحل ابو علام، انت اللي تدبر عليا. رجعني ابو علام هكا. يا الزرق سمعوا جماعه، هذا صاحبي تاع لونفون، هو دراعي لي من في الصاله. ها اسمح لي. الو. واه راني في الصاله وراكي ديا راني جاي. زرق عندي صوالح، دبر راسك في الصاله راك جيرون مورايا. وقعدت نتريني في الصاله وقعدت فيها جيرون 15 يوم. هيا خدمتها. اي انت راك في 3 سنين تخدمي تحت. اي فوق رقاقيت راك الكراطه تاع لوندوي. هيا خدم على روحك. والحلم تاعي فريده تشوف هذا الكور دخلتها في دروا دوتير. اتونسيون بات فوتو. واه اللي يصور يبزر. وي بولا. ها تفضل جيب ضيافك. بولا مو فريده. فريده بولا. سي بون فريده شيلاني، قلت لي تدخل تريني. بولا انت تتريني ما تترينيش عودك هكا. هاش ما ندير لك. هاك روح وحشاوك كون كارانتيك. هاك دبر راسك. ها وين نبقى معاك بولا كومام بنادم تحس بيه. انت شندير نشر بيك شندير بيك. هاكا فريده. ومن ذاك النهار تعقدت كومبليكسيت وقعدت في الصاله. اروى جميله اروى. انت ولي صاحبي. وبدينا جميله فريده جميله فريده ما دارت فيا جميله وما دارت فينا فريده. ما نسيش نخرج من الدار. 오빤 강남 스타일. نزلك خويا. برافو تري بيان. صافا نزلك. شكرا ميرسي يعطيكم الصحه. تفضل الاستاذ حسن بصراني. يعطيك الصحة فريمون ليفور سي ان كرون ايفور سي ان كرون ترافاي كنت فيه. باين خدمت مليح التكست تاعك وخدمت. لو سوجي ني با تيريبل بصح سكي لا سوفي سي تون انتربريتاسيون. تو تري اكسبريسيف. زيد لا كوربولونس تاعك عاونتك بزاف. جو سوي تري كونتون سي بيان جو دون ان 9. لا اول نف. قوم يا باقي. لا هو فريده الاخر جميله ما تنساوش. يعطيك الصحة. بارك الله فيك. وي كاين دابور نحسو اون اكريتور سي با دامبرو. والديفيسيل في هذه الحكايه هذه سي كونت لي اون اكريتور كيفاش نرجعوها كوم سي سيتي ناتوريل. نخاف سي تري ديفيسيل كي نكتبوا بيان نخاف نطيحوا في المسرح لا ناراسيون في التياتر. C'est-à-dire il a l'exercice de style اللي كان سي le jeu. Il a sauvé, enfin, mais sauvé, c'est bien d'écrire, mais donner l'impression qu'on est en train d'inventer un texte. C'est ça. Et là, c'est vrai qu'on sentait ça. En plus, c'est un exercice de style, c'est parce que qu'il y a une cohérence, il y a
entre le texte et le jeu et le corps. On le sent là. Un bon travail, 9 sur 10. Ouh là là. ميرسي زرك اش خويا دوك تنسق فيك فريده على بالك في غيليزان غدوه كاع فريده دونك كنا عاد صاحبنا الزرق نسلموا على احبابنا في غيليزان